السلام عليكم. بسم الله إن شاء الله اليوم غنبداو في التذكير بالأطر المرجعية المحيّنة الخاصة بالامتحان الوطني لسنة 2021. فكاين مجموعة ديال الأمور مختلفة بالنسبة لمادة الاقتصاد، يعني l'économie statistique بالنسبة لتانية بكالوريا. فأول ما غنبداو به هو شعبة العلوم الاقتصادية، وغنلقاو بأنه بزاف د الحوايج تزادوا مقارنة مع العام اللي فات. إذا أول حاجة، الإطار المرجعي تقريبا هو تذكير بالدرس اش اللي غادي يكون عندنا. دونك كاينين على العموم ثلاثة ديال لي بارتي اللي غنشوفوهم، واللي غنحاول نشوفوهم في جدول التخصيص، واللي من بعد غنرجعوا لهم بطريقة بسيطة ومفصلة نيت في هذا الفيديو. إذا بالنسبة للمسألة الأولى، ف l'activité économique غتحط عليها 4 نقاط ونص، ثم l'intervention د l'État غتحط عليها 10 نقاط ونص، لي زيشونج اكستيريور غيتحطوا عليهم 4 نقاط ونص. هذا من جهة، يعني اشنو هما لي بارتي اللي غيكونوا في الدرس. ردوا البال، لي زيشونج اكستيريور ماشي كلهم، غيكون عندنا فقط لي فوندمون تيوريك، ميزور اناليز دي زيشونج اكستيريور، لاجستمون لينيير بار لا ميثود دي موندر كار. من بعد غادي نرجعوا نشرحوا نيت في نفس الفيديو كل حاجة شنو هما المطلوب منا. من بعد كيفاش غيتقسموا الأسئلة، يعني هضرنا على حساب الدروس ثم التقسيم على حساب لي كومبيتونس. هاد العام كاينة لا كيسيون دو سانتيز، ردوا البال. لا كيسيون دو سانتيز يعني سي بريسك بحال لا برودكسيون إكريت، يعني كتكتب une introduction un développement une conclusion، وكتحاول أنك تجاوب على واحد الموضوع اللي هما كيقترحوه عليك، وكيعطيوك بليس كو سا دي دوكيومون كيعاونوك زائد دوك المعارف اللي انت خديتيهم في الكور. دونك هذا من جهة. بليس كو سا عندكم لاناليز، فيه 6 نقط غتمشي في لاناليز، و6 نقط غتمشي في لي زابليكاسيون c'est-à-dire دي ليكتور كالكول بحال هكا بريسك في هاد لو سونس. عاد من بعد لا كومبريهنسيون دي زانتربريتاسيون دي كومونتير، يعني مثلا تنقول لو PIB، ولا ملي كنهضر على EPC كنحاولوا نعطيو اون انتربريتاسيون ولا كومونتير، ولا دو ميم عندنا لابليكاسيون هنا دي ليكتور. الوغ هذا هو اللي مطلوب. بطبيعة الحال كتبقى واحد نص نقطة ديال لا بريزونطاسيون ديال لا كوبي. دوك نرجعوا اون ديتاي، وهنا خصني نعرف بان ملي كنهضر على الاطار المرجعي في ليكونومي فهو درس، يعني ماشي فقط غير اطار مرجعي، يعني هو يمكن تبدا به وتمشي تتبعو باش تراجع به الدروس ديالك. الوغ اول حاجه غادي كما كل عام غيهضروا لنا على لا نوسيون ديال المارشي في لي دو سونس ابستري و كونكري. تكون عارف انك تحدد لي كومبوزون ديال المارشي اللي هما لوفر لا دوموند البري، ودو ميم تكون عارف تحدد لو تيب ديال المارشي. دوك 4 لي تيب اللي عطاونا اللي هما واش بيان سيرفيس ولا ترافاي ولا كابيتال ولا تشونج. دو ميم في لا بارتي الثانية عندنا لو سيركوي ايكونوميك. خصك تكون عارف أنك تقاد لو سيركوي ايكونوميك، يعني تقاد ان سيركوي وتحسب دو ميم. كاينين دي زيكزارسيس غادي تلقاوهم إما كاينين في لاشين ديجا، إما غنعاودو نشوفهم إن شاء الله نجددوهم في هاد السنة. فكاينين دي زيكزارسيس اللي كيعطيك واحد 3 ولا 4 لي زاجون ولا 2 ولا يقدر يعطيهم لك كاملين، وكيقول لك فوالا قُل لي كل أجون بحال كدير دي كونط شيماتيك لكل أجون شحال دخل شحال خرج، وتحاول تجيب داك ليكيليبر ديال الressources مع l'emploi. دونك حاول تاخد هاد لي دوني. تندوزو من بعد لا بارتي اللي هي معروفة اللي هما لي زاغريغا. ألوغ بالنسبة لي زاغريغا، دونك بلي 3 زوبتيك، سوا لوبتيك ديال ديال production، ولا بلوبتيك ديال consommation، ولا بلوبتيك ديال comment on peut dire الrevenu. وهنايا ردوا البال معايا مزيان، كيمكن يتغيروا هاد الشيء على حساب كل عام. الحاجة اللي خص كلشي يتبعها، يعني هو دونك غتلقاو بزاف د لي كا دونك تيتغيروا لينا لي كالكول وهذا. دونك كل مرة كيخرجوا دي فالور جداد من عند الHCP ولا من عند لي زوتوريتي. دونك هنايا غيكون خصنا نتبعوا بالضبط هاد الشيء اللي مكتوب هنايا، فوالا. هنا مثلًا les données élaborées par l'HCP. اشنو هما les données اللي تعطاو من l'HCP؟ أول حاجة كيفاش يتحسب الPIB. فعندي l'équilibre بعدا emploi ressources اللي هو قلت l'emploi قلت الressources. دونك تنهضر على أن les produits plus les importations قلتهم، قلت la consommation finale plus la consommation intermédiaire plus الFPCF plus الvariation de stock plus les exportations، هما كنرمزوا لهم بX. دونك هذه هي العلاقة الأساسية اللي ما فيها حتى شي تغيير. كذلك خصك تكون عارف لي زاغريغا ابخي كورون ابخي كونستون، تكون عارف الفرق بيناتهم بطبيعة الحال. تكون بالنسبة لوبتيك ديال لا برودكسيون،
يعني تكون عارف بأن la valeur ajoutée prix de base كتساوي la production moins la consommation intermédiaire اللي هي la somme ديال les valeurs ajoutées. يعني كتاخد la production كاملة كتنقص منها la consommation intermédiaire تعطيني la somme ديال les valeurs ajoutées. هذا من جهة. كذلك خصك تكون عارف بأن ال PIP اش كيساوي la valeur ajoutée prix de base plus les impôts moins les subventions. عاد هنا دونك العلاقات كلهم اللي غتحتاج كذلك لوبتيك دوموند لان البي اي بي هو لا كونسوماسيون ديال فينال ديال الميناج بليس لا كونسوماسيون فينال ديال لادمينستراسيون بيبليك بليس الاف بي سي اف لا فورماسيون بروت كابيتال فيكس بليس الفارياسيون ستوك وهادو اللي تجمعوا كيعطيوني الاف بي سي بليس لي زيكسبورطاسيون ديال لي بيان لي سيرفيس موا لي زامبورطاسيون ديال لي بيان لي سيرفيس. دونك هادو هما العلاقات اللي انت خصك تعتمد عليهم تيكونوا تغيرات سيرتو في الاف بي سي وهذا ديما تيكون واحد السؤال شنو هو الانفستيسمون هنا راه كيجاوبوك عليه في الاطار المرجعي. يعني ماشي بالضروره داكشي لقيتي شي تصحيح ديال 2018 ولا 2017 ولا لقيتي شي أستاذ كيهضر على هذا ماشي خطأ عند الأستاذ مي بلوز أو موان راه كاين تغيير بعض المرات من الHCP دونك كيتغيروا هاد المعطيات دونك اللي غتبع هو داكشي اللي محطوط هنايا. لوبتيك ديال الrevenu هي لا somme ديال les rémunérations ديال les facteurs c'est-à-dire la rémunération ديال les salariés les EBE le revenu mixte brut ديال les entrepreneurs individuels و les impôts net les subventions هذا من جهة. عندنا دو ميم تعرف تحسب les agrégats ديال الrevenu دونك d'une part وتعرف تحسب ال RMPT وتعرف بأن ال RMPT في نفس الوقت هو les dépenses plus l'épargne. ردوا البال هادشي كله كنهضر عليه راه غيتحط على 4 نقط ونص. حاجة أخرى هو أن الامتحان الوطني كما كان في السنوات السابقة 4 نقاط ونص على 20 ولكن التصحيح تيكون على 120 يعني راه كاينين بزاف د الأسئلة محتملين والامتحان فيه 3 السوايع. دونك عندنا من بعد تكون عارف ال الFPCF تعرف تحسبوا شنو هما les agrégats ديال الديبونس. ملي تيقول لك حسب ليا l'investissement national راه هو كيقول لك أنك تحسب ليا الFPCF plus الvariation de stock. تيقول لك حسب ليا la demande intérieure راه هي الDCF plus الFPCF plus الvariation de stock. ملي كيقول لك حسب ليا la demande globale كيقصدوا بها la demande intérieure اللي هي الDCF plus الFPCF plus الvariation de stock وزيد عليها لا demande extérieure net. تنهضروا على لا demande extérieure net هي الفرق ما بين l'exportation مع l'importation. عاد عندنا لي زاغريغات ديال ليبارن اللي هما اليو ام بي بطبيعة الحال اليو ام بي بطريقة بسيطة هو الار ام بي تي موان دي ديبونس فيكس. وعاد عندي الكاباسيتي وبوزوان دو فينونسمون اللي هو اليو ام بي سي بون هي كاباسيتي الا كان بوزيتيف بوزوان الا كان نيجاتيف. في الغالب في المغرب تيكون عندنا ان بوزوان دو فينونسمون في الغالب تطلع هاد القيمة نيجاتيف اللي كتساوي اليو ام بي اللي حنا حسبناه اللي هو الار ام بي تي موان لي ديبونس موان لي ترونسفير موان الاف بي سي اف بلس الفارياسيون دو ستوك. إلا جينا نكملو عاد عندنا من بعد هنا شوفوا معايا لو طو دانفستيسمون كيعبروا عليه باش بالاف بي سي sur le PIB. دونك ملي تيقول لك حسب ليا لو طو دانفستيسمون كيقصد ديك الاف بي سي. اشنا هو الاف بي سي؟ هو الاف بي سي اف بلس الفارياسيون ستوك. دونك ها هو محطوط هنايا يعني ما غيكونش شي خلاف في هذا المعطى. ملي تيقول لك حسب ليا اش لو طو دانفستيسمون راه لا فورمول اللي غتخدم هي الاف بي سي ديفيزي بار البي اي بي. هنا كيوقع مشكل كبير وغتلقاو اختلاف كبير في هذه النقطة. الجواب راه باين هنايا الاف بي سي والاف بي سي راه معروف هو الاف بي سي اف بلس الفارياسيون ستوك. دونك هادشي اللي كاين presque بصفة عامة. من بعد لي ليميت ديال لا كونطابيليتي فقط خصك تكون عارف لي ليميت ديال لي زاغريغا c'est-à-dire لي زاغريغا دونك ديال لي زاغريغا ديال البي اي بي ما كتدخلش مثلا هادوك لي زاكتيفيتي كي نو سون با ديكلاري ما كتعطيناش لا كاليتي دو في ديال الناس ما كتدخلش لي فاكتور ديال لونفيرومون. دونك كاين بزاف د المعطيات في هاد الجانب. هذا الشيء اللي كاين في الأول اللي قلنا عليه 4 نقاط ونص. ندوزو دابا لانترفونسيون 3 فيها بزاف لي بارتي. أول بارتي فيها الريغولاسيون بار لو مارشي يعني كتعرف لي تيب ديال لي ريجيم ديال المارشي دونك واش كونكورونس بارفيت ولا كيهضروا لينا على دوطخ تيب دونك تكون فاهم لا لوا د لوفر لا دوموند تكون فاهم دو ميم المونوبول لوليغوبول تكون عارف واش من ريجيم كاين تكون عارف قاعدة الريغولاسيون داك الجدول اللي كيكون فيه الكو مارجينال الكو مويان الريزولتا مارجينال الريزولتا مويان. تكون عارف دوك لي ريجيم اللي هما اش تيوريك الريجيم اللي هما اش ريال وتكون عارف كيفاش تحدد ليكيليبر الا كان عندك كونكورونس بيري بارفيت ولا الا كان عندك مونوبول. تاني حاجة شنو هما لي ديسفونكسيونمون د المارشي في الغالب كنهضروا على جوج ديال لي ديسفونكسيونمون اللي هما أساسيين اللي هما الانفلاسيون اللي هما الشوماج وتكون عارف تحسب لي زانديس ديالهم. لي زانديس سوا سامبل سوا لي زانديس سانتيتيك كنهضر على لي زانديس ديال لاسبيرز و باش.
وتكون عارف تحسب الIPC de même تنهضروا على le chômage سي بون، وتكون عارفة شنو هما les causes de l'inflation. ردّوا معايا البال، الإطار المرجعي عند الناس الإيكونومي راه هو الكور، يعني باش ما أنا خدمت على هذا الإطار المرجعي وخدمت فيه تمارين ومشيت قلبت في وطنية تاع تمارين باش ما أنا متيقن من النقاط دياولي، هاد الشي اللي غيحطوا لك في الوطني، يعني هُما جاوك direct فوالا اللي بيتحط لك في الوطني سير راجع هاد لابارتي. أنا comme un petit conseil تنقولو للدراري، خُد دابا هاد الإطار المرجعي سير قلّب على الكور ديالو، خدم تمارين في هاد الإطار soyez sûr راه ما غيكونش عندك مشكل. شوف كيفاش تكتب les lectures ديال كل حاجة سي بون، يعني كل معطى كيفاش تكتب شناهي لا ليكتور ديال الPIB، شوف شنو هما دي تروك في هاد السونس. دوك هذا غيسهل عليك بزاف د المعطيات. ردّوا معايا البال في الشوماج، كيفاش كيتحسب le taux de chômage سي بون، حتى هنايا راه كيتغيّر، لأن ديما خصك تمشي الHCP اللي هي لا ديريكسيون ديال لي statistiques في المغرب. هنا دونك تيمكن لي mesures de chômage الtaux de chômage هو la population active en chômage على la population active de 15 ans et plus. شنو هو le taux d'activité؟ هو la population active âgée de 15 ans et plus على la population en âge d'activité. ردّوا معايا البال هنا كاين واحد الاختلاف مهم، la population en âge d'activité. de même تتقول لي caractéristiques ديال الchômage اللي هما soit par âge soit par sexe soit le milieu de résidence واش urbain ولا rural، واش diplômé ولا non diplômé، وعلى la durée ديالو. دو خص تكون عارف لي زابروش ديال الشوماج، اش يقولوا لي نيو كلاسيك واش يقولوا لي كينيزيان على لو الشوماج. كل واحد فيهم راه كياخد دي كوز دي تروك في هاد لي بارتي. عاد عندنا لو شوماج كوم ان فينومين اللي هو اش كومبلكس، ليطا دو كونجونكتور ناسيونال اي انترناسيونال. كيهضروا لك بشكل أو بآخر على كورونا، لا سوبستيتيسيون دونك اللي هي الكونجونكتور الطرفية اللي كانت في هاد الفترة 2020، لأن 2021 غيهضر لنا على اش وقع في 2020. دونك مبدئيًا غيهضر لينا على يعني لو شوماج، وغيهضر لينا على كورونا ولي زيفي ديالها. وفي الغالب حتى لا كيسيون دو سانتيز ما دونك حنا ما بيناش نوجهكم لشي حاجة، مي كنعتقد بأن كورونا هادشي كاع اللي دارت في الغالب وسيرتو سي ان غون بروبليم ايكونوميك اللي وقع مورا كورونا، سي اون كريز ايكونوميك ريال اللي كيعاني منها العالم كامل. دونك تنعتقد بأن لا كيسيون دو سانتيز ما غتبعدش بزاف على كورونا. دونك الواحد يبدا يشوف اشنا هما لي كوز كذا اللي وقعوا في كورونا. بريسك كلشي وقعت انفلاسيون في دي برودوي، ماشي انفلاسيون جينيرال في كاع لي بخي، ولكن وقعت اون انفلاسيون. كان مشكل في لي كريدي، دونك قاس كلشي، قاس الشوماج، يعني ممكن كورونا شوفها أنت في كاع هادشي اللي قريتي، شوفها شنو هو التأثير ديالها على ليكيليبر ديال المارشي، شوف شنو هو التأثير ديالها على كومون بو دير على لي زونتربريز، لأن في الآخر تنقولوا دوك لي سوسيتي دو فاكسان تا هما راه دي زونتربريز بريفي. دونك واش كان اوليغوبول مثلًا، دونك كاينين بزاف د الحوايج اللي يمكن تهضر عليهم في هاد لي كا. Donc la substitution du capital au travail, la pression démographique, la délocalisation donc les restrictions industrielles هاد les conséquences ديال الchômage بشكل عام. Donc de même عاد تنشوفوا l'intervention ديال l'État. كنهضر على l'intervention ديال l'État بطبيعة الحال. خصني نكون عارف هنا باش تعرفوا الإطار المرجعي راه كيحط لك جوج د البلايص، واحد البلاصة اللي فيها داك الشيء اللي كيتحط في الامتحان اش عنده الحق يحط لك في الامتحان، والبلاصه اللي فيها اش بيدوز في الوطني. الوغ هنا عندي لا ريغولاسيون باغ ليتا، يعني تدخل ديال الدوله انترفونسيون ديالها. كيهضروا لي على الكاري ماجيك ديال الكالدور اللي كيجمع دوك لي 4 اليمون اللي هما الشوماج مع الانفلاسيون مع الPIB مع مع البالونس ديال لي زيكيليبر. لا بوليتيك مونيتير ردوا البال ما غيهضروش ليا على لا فورم ليستواغ ولي فونكسيون د لا موني، داكشي ما غايقولوش، ولكن غيحطوا لينا لي زاغريغا مونيتير كاملين، يعني M1 M2 M3 خصك تكون فاهمهم. دو ميم غادي نحاولوا نخدموا على لا كونتر بارتي ديال لا ماس مونيتير. دونك هنا يعني شنو هما اللي غيستعملهم les créances nettes و على les institutions ديال l'administration، les créances nettes les dépôts ديال les non résidents. دونك هادو كلهم هاد لي تروك تحاول تتبع داكشي اللي قال البام. يعني كنهضر على لا بوليتيك مونيتير، لا نومينكلاتور اللي غنخدموا بها غتكون تابعة، 'لاش للبام، هادشي غنحاولوا نشوفها اون ديتاي في دوطخ éléments.
et de même يعني أنا كيحدد لك دونك بالنسبة للchômage والinflation راه يعتمدوا على الHCP هنا غيعتمدوا على البنك. دونك عاد عندنا le système financier يعني غيعاودوا يرجعوا لنا للmarché de capitaux d'une manière plus détaillée. يهضروا لنا على لا بورصة دونك وغيقول لي المارشي د كابيتال اللي هو ا كور تيرم ولا المارشي فينانسي اللي هو ا لون تيرم لي تيب ديال لي مارشي بريمير سكوندير انسي دو سويت. يهضروا لنا على لي بورص و لي زانديس ديالها دونك دون مانيير جينيرال لو تو ديريكتور الاوبن ماركت لي زافونس ديال بنك المغرب دونك كاع دوك لي زاكسيون سور لو مارشي مونيتير اللي يمكن انهم يتداروا لا بونسيون فاسيليتي ديال بو دونك هنا كدرس اللي هو غيكون ديتاي جو رابيل ان شاء الله غنحاول نرجع لكل فقره افيك دي كور ان شاء الله ايطاب بار ايطاب. عاد عندنا لا بوليتيك بودجيتير دونك هضرنا على لا بوليتيك مونيتير عاد تكون لا بوليتيك بودجيتير يعني ليفوليسيون ديال لي كونسيبسيون ديال البودجي لا كونسيبسيون ليبرال لا كونسيبسيون كينيزيان لي في مولتيبليكاتور ديال كينز. عاد غادي نشوفوا لا لوا دو فينانس ما غيحطوش فيه بزاف ولكن غيهضروا لي على ليتود د لا لوا دو فينانس انيسيال. غيهضروا لي على لي سيغمون غيهضروا لي على لي كونت سبيسيو تريزور حيت كان هاد العام سيرتو داك الكونت اللي كان علاق بالجائحة ديال كورونا. غيهضروا ليا دو ميم على لي ressources ordinaires و دو ميم لي dépenses ordinaires خصنا نكونوا عارفينهم لي soldes حتى هما ainsi de suite. عاد غادي نشوفوا illustration ديال لا loi de finance شنو هما لي زوبجيكتيف لي كالكول اللي غيكونوا اتاشي معاه. في الاخر غيبقاو لنا لي زيشونج في لي زيشونج غادي يهضروا لينا على لي فوندمون تيوريك غيكون شنو هو البروتيكسيونيزم يعني فاش الدولة تتبغي أنها تسد عليها مبغاتش تعامل أو تبادل ولا فاش يكون عندنا لو ليبر ديشانج اللي كيمشيو ليه لي كلاسيك من الأشهر فيهم اللي هما آدم سميث ودافيد ريكاردو واللي معروفين آدم سميث معروف بلي زافونتاج ابسولو ودافيد ريكاردو اللي زاد على هذيك لا تيوري ديال آدم سميث ديال لي زافونتاج ابسولو ومشى لي زافونتاج كومباراتيف. لي زافونتاج والانكونفينيون ديال كل واحد ما بين البروتيكسيونيزم شنو هما لي زافونتاج ديالو لي زانكونفينيون بيان سور انه حتى بالنسبه ليبر ايشانج شنو هما لي زافونتاج شنو هما لي زانكونفينيون دونك نكون عارف شنو هو البروتيكسيونيزم نكون عارف شنو هو لو ليبر ايشانج. من بعد غادي نمشيو لميزوري لاناليز ديال لي زيشونج اكستيريور نكون عارف لا بالونس ديال البيمون نكون عارف لا بالونس ديال لي زوبيراسيون كورونت لي كونط ترانزاكسيون لا بالونس كوميرسيال سي بون ونكون عارف شنو هما لي زانديس ديال الكوميرس اكستيريور دونك هادشي بيان سور نعرف نحسب لي سولد تو دو كوفرتور دونك كاينين بزاف لي تروك كونيتر. وهنا اللي مهم بزاف هادي كاينة بويسكو حطوها دونك غتكون محطوطة في الغالب دونك سي اون تكنيك اللي هي ضروري تخدموا بها سي دي ستاتيستيك تكون فاهم كيفاش تخدم على لاجيستمون لينيير بار لا ميثود مواد كاري حتى شحال من مرة في الوطني في بزاف د لي بارتي دونك غادي نحاولوا نشوفوا دي زيكزامبل اللي نحاولوا نخدموا بهم كاينين دو فورمول غيلمون لا ميثود ديفلوبي هي باش كنخدموا بزاف مي خصك تكون عارف لا ميثود ديال لي زيكار دونك تشوف نتا على حساب المعطيات التمرين وعلى حساب اش اللي جاك ساهل في الحساب مي بليتو سي لا ميثود ديفلوبي هي اللي كتنفعنا بزاف. دونك فوالا هادشي اللي كان في الوطني ان اوتر رابيل كي قلنا دونك لا بارتي الاولى فيها لي زاغريغا مع هذا على 4 نقاط ونص لا بارتي الاخيره ديال لي زيشونج اكستيريور اللي 4 نقاط ونص لا بارتي اللي فيها بزاف هما لي بوليتيك ولا ريغولاسيون اللي هي لانترفونسيون د ليطا على 10 نقاط ونص دونك 90% لا كيسيون دو سانتيز غتكون في الانترفونسيون ديال ليطا في الغالب جو بونس دونك تيبان ان لان فيها 10 نقاط ونص دونك تيبان لينا بانه هذيك هي لا بارتي لا بلو زامبورطونط اللي يمكن يتحط عليها بزاف ولكن سي با اون يا با دو ريغل دونك في الاخر ممكن هذوك 3 نقاط ونص ديال ليشونج اكستيريور منهم نقطة ونص للكالكول وثلاثة على لا كيسيون دو سانتيز ممكن كاين لاكتيفيتي ايكونوميك منها نقطة ونص على لي كالكول وثلاثة ونص على لا كيسيون دو سانتيز. اذا هادشي اللي كان في الوطني نتمنى لكم التوفيق. حاولوا تنساو هذيك الهضره اللي كيقول لكم دابا كيلكو زان راه ماشي اوطو مرجعيه انا لوجيك تيبان لي هادشي تري لوجيك وحتى الا ما كانوش صحاح المهم نبداو بهم مي جو سوي سيغ بانهم صحاح لان جوست كانت بريسيون على لو سيرفور كلشي داخل باش يشوف اش واقع في الاطار المرجعي طبيعي انه طاح لو سيرفور ولكن في نفس الوقت راه هما ايزون كومونسي ا انفويي هاد لي كادر باغ يعني كومون بو دير باغ ايميل بقى
شهر و3 أيام الخدمة، ماشي شهر و3 أيام نقولوا شهر ويومين. دونك الخدمة هي الحل الوحيد دابا، وواضح دروكا الفكرة، قاد البلان تاعك باين اش كاين في ليكونومي، استاف المعامل بالنسبة للدراري ديال لا filière économique دونك il suffit de commencer والله ولي التوفيق للجميع والله ينجحكم جميعًا إن شاء الله.